السلام عليكم ورحمة الله. عاملين ايه يا جماعة؟ النهاردة فتح صندوق لسماعة انكر الشبيهة بالايربودز بتاعة ايفون لكن بنص الثمن. السماعة ديت حسب اللي انا بحثته عنها واللي سمعته من ناس كمان استخدموها ان الصوت بتاعها كويس جدا، المايك فيه المكالمات كويس، وان هي خير بديل للايربودز. السماعة سعرها حوالي 1300 جنيه. انا جبتها بارخص من كده كمان لان كان في عليها عرض. والسماعة ديت مش موجودة في مصر، بس انا هحط لينكها اللي انا اشتريت منه من الامارات. كفاية رغي بقى ونروح على علبة السماعة وايه اللي جوه السماعة وبتيجي بايه. زي ما انتم شايفين السماعة ده الشكل الاوريجينال بتاع العلبة. هنا في علامة مائية، كلمة انكر وكلمة ساوند كير، وهنا الموديل بتاع السماعة اللي هو الليبرتي اير. من ورا في بعض الامكانيات اللي موجوده في السماعه، ان هي بتيجي ببلوتوث 5، المكالمات فيها بصوت الاستيريو، ان السماعه مضاده للماء، اي بي اكس 5، والاي بي اكس 5 هو مش اعلى معدل. المعدل في السماعات الايربودز بيوصل لاي بي اكس 9، بس بعد ما بحثت عن الاي بي اكس 5 زي اللي انا موضحه على الشاشه دلوقتي الصوره، ان هي ضد يعني رش الميه اللي من بعيد، بمعنى صح ان هي لو انت بتجري بالسماعه ديت ونزل عليها عرق مش هتتاثر. كمان السماعه فيها الدول مايك، وطبعا ان هي بتمشي او بتشتغل باللمس عليها، وده هنشوفه وانا بجربها دلوقتي، وان طبعا فيها النويز كانسليشن. دي كل او ده اللي مكتوب على علبه السماعه. بقى يلا نفتحها ونشوف ايه اللي جواها. العلبة الصراحة شيك جدا وبتتفتح بطريقة جميلة. انا طبعا جايبها اللون الاسود. والساعة ديت قصدي السماعة ديت بتدي 5 ساعات لو انت معاك السماعة من غير الكيس. بالكيس اللي هي موجودة فيها بتدي لمدة 20 ساعة. ده اللي مكتوب طبعا على العلبة ورا، وانا ما قلتهوش وانا بتكلم على اللي مكتوب ورا العلبة. طبعا ده السماعة بالكيس اللي هي بتيجي كيس الشحن. معاها هنا 3 يعني الحاجة اللي بتحط بالودن 3 مقاسات اعتقد، اكس سمول وسمول ولارج، او اكس سمول سمول ولارج، طبعا عشان حسب حجم الودن. واعتقد هنا هيبقى الشاحن بالظبط كده. ده اعتقد مايكرو يو اس بي عادي. وده برضو دي واحدة بس، برضو تعتبر اعتقد دي اللي موجودة اصلا. واحدة ثانية نبص مع بعض. لا هما 2 فعلا، 2 بس مش مكتوب حجمهم قد ايه. يعني هي معاها 4 بدائل كده غير اللي موجودة في السماعة ذات نفسها. بعد كده طبعا بقى في الكتيبات التعليمات وكده، ويعني لو حد حابب يقراها مفيش اكتر من كده في العلبة. دلوقتي بس انا هعمل لها البارينج، هنشوف هل زي ما هو مكتوب ان هي الموضوع بيتم بسهولة ولا لا على الموبايل. هنشوفه مع بعض دلوقتي. هنبدأ بقى نعمل البلوتوث، او بمعنى صح توصيل السماعة، واللي هو المفروض ما بياخدش وقت كبير. احنا هنقرب بس السماعتين كده من بعض. تمام. هنيجي هنا في البلوتوث بتاع التليفون، هو بيعمل سكان. لا تلاقيها هيت، هو بيعمل دلوقتي البارينج. بس خلاص كده السماعات وصلت. انا بقى يعني هوريها لكم شكلها في ودني عامله ازاي، ونشوف هل هتقع ماسكه كويس نص نص. تعالوا بقى نكمل الفيديو مع بعض. هنجرب بقى السماعه ونشوف شكلها في الودن. انا بمجرد ما بفتح السماعه وبركبها بتعمل اتصال على طول بالموبايل. ده كده السماعه ركبت ماسكه كويس زي ما انتم شايفين، ما وقعتش. السماعه كمان فيها ميزه ان انت لما بتدوس هنا دوستين بتشغل الاغنيه. برضو بتدوس دوستين تانيين على الناحيه اليمين بتوقف الاغنيه. لو دوست كده لفتره وشلت بتنقل على الاغنيه اللي بعديها. لو دوست كده فتره وشلت بترجع للاغنيه ورا.
وبرضو ضغطتين بترد على المكالمة، وضغطة طويلة بتلغي او بتعمل كانسل للمكالمة اللي جاية لك. انا حابب برضو ان انتوا تشوفوا معايا منظر السماعة او شكلها على الوش يعني عاملة ازاي. انا شايف ان شكلها الصراحة شيك، وعامة اللون الاسود فيها في رأيي انا اشيك من اللون الابيض. هي في منها لون ابيض لكن اللون الاسود انا شايف ان هو بيبقى اشيك. دلوقتي ممكن نجرب بس الصوت. انا هشغل كده اغنية بس مش هقدر اسمعها لكم عشان حقوق الطبع والنشر اللي اليوتيوب بيعملها. هي كده الاغنية اشتغلت، و يعني الصوت يعتبر انا شايف ان هو كويس. البيز يعتبر كويس جدا كمان في رأيي. كده الاغنية وقفت، اشتغلتش كده، اشتغلت. المفروض لما بدوس دوسة كده نقل على الاغنية اللي بعديها. كده انا المفروض ارجع تاني للاغنية اللي كانت شغالة. هو فعلا رجع للاغنية اللي كانت شغالة. فانا شايف ان السماعة تعتبر كويسة. طبعا دي تجربة اول يوم او فتح صندوق بمعنى اصح، لسه ما بجربها اول يوم. ففي النهاية ان شاء الله هعمل فيديو مراجعة كاملة لو لقيت فيه حاجات اكتر ان انا هقدر اضيفها عن فيديو فتح الصندوق دوت، او فيه امكانيات اكتر او عيوب حتى، مش لازم كلها تبقى مميزات. اتمنى ان الفيديو يكون يعجبك او عجبكم، ويا ريت تعمل لايك وشير وتشترك معايا في القناة. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على افضل المرسلين، واشوفكم الفيديو الجاي.